بين الاماكن الحساسه وشنو هي الخطوات اللي تقوموا بها قبل وبعد دخول كل مريض؟ Alors la stérilisation est très importante في الدومين تاعنا باسكو كما نعرفوا باللي الدونتيست كما نقولوا اكسبوزي بزاف هاد لي مالادي باسكو اكسبوزي بزاف الدم لي فلويد كوربورال تما لا ساليف هادو يقدر يكونوا فيهم دي ريسك دو ترانسميسيون دو مالادي دونك le risque bien sûr يكون le patient et le pour le dentiste تاني باسكو في زوج يسون اكسبوزي وكاين بزاف كاين دي باغ دي مالاد ما على بالهمش بلي مرض كاين واحد دونتيست دونك ما يقدرش هو يعرف دونك سي يكون دم ولا اون بروجيكسيون دو سون. Donc c'est pour ça que déjà le dentiste il se protège, il met un masque, des gants, parfois même un masque, qui ont des lunettes pour protéger ses yeux. En fait, tout ce qui est matériel doit être stérilisé. La stérilisation se fait donc actuellement avec parce que il y avait une stérilisation avec une chaleur sèche. Le poupinal, c'est comme un four. هذيك السخانه تقتل لي ميكروب مي شافوا بلي سي با سوفيزون ماشي كامل لي ميكروب اللي يموتوا دونك خدموا ان اوتر دوكا اللي نستعملوا دوكا سي لوتوكلاف سي اون شالور هوميد دونك سي اون بريسيون يديروا لا فابور دو سو بريسيون افيك لا شالور هذيك لا فابور دو مع لا بريسيون لا شالور تقتل نقدر نقول 99.99% بون امبوسيبل نلحقوا 100% باسكو ما كاينش 100% في هذه الدنيا مي توجور ايتيل كو 99% سي ديجا با مال دونك ديجا لي انسترومون قبل ما نديروهم يفو لي نيتوايي تما لي ديزانفيكتي تما نحو تو سكي ريزيدو تعدم من هادو ابري كي يكونوا ديزانفيكتي باش نديرو ستيريزاسيون في هذاك لوتوكلاف دونك هادي سي اوتوماتيك تما يفو با واحد بيان سور فو اوتيليزي باغ اكزومبل لي غوبلي جوتاب باسكو دوك واحد يشلل بكري كانوا يستعملوا كيسان كان يغسلوهم مي توجور تي سي با سوفيزون باسكو توجور حاجه ما نقدروش نيتوايا دونك يفو اوتيليزي لو ماكسيموم دو ماتيريال جوتاب باغ اكزومبل لي غوبلي باسكو حنا ما نستعملوا لاسبيراسيون كي اسبير لا ساليف هذيك كيف لازم تكون جوتاب دونك الحاجه اللي يقدر يديرها جوتاب سي انكور ميو باسكو ان يوزاج اونيك ما نستعملوها نرموها ما نغسلوها ما والو ونجيب واحده جديده دونك سي انكور بلو سي بلو بروبر فوالا هذه هي الاجهزه اللي تتطلب تعقيم اكثر ولماذا هي نقدر نقولوا باللي لا ماجور تاع الحاجه اللي نستعملوها تما الحاجه اللي نحطها في الفم لازم تعقم وكم حنا نخدموا بزاف في لاغول دونك نقدر نقول لك براسك كلش باسكو حتى اللي تقيس تما لو باسيون تقدر يكون فيها ان ريسك دونك اوتوماتيكمون نقدر نقول لك باللي 80% بيت بليس تاع الماتيريال يتعقم دونك تسمى حاجه اللي توشي لأنه يعتبر من بين الأماكن الحساسة وشنو هي الخطوات اللي تقوموا بها قبل وبعد دخول كل مريض؟ Alors la stérilisation est très importante في الدومين تاعنا باسكو كما نعرفوا باللي الدونتيست كما نقولوا اكسبوزي بزاف هاد لي مالادي باسكو اكسبوزي بزاف الدم لي فلويد كوربورال تما لا ساليف هادو يقدر يكونوا فيهم دي ريسك دو ترانسميسيون دو مالادي دونك le risque bien sûr يكون le patient et le pour le dentiste تاني باسكو في زوج يسون اكسبوزي وكاين بزاف كاين دي باغ دي مالاد ما على بالهمش بلي مرض كاين واحد دونتيست دونك ما يقدرش هو يعرف دونك سي يكون دم ولا اون بروجيكسيون دو سون دونك سي بور سا كو ديجا لو دونتيست لازم كي سو بروتيج يلبس ان ماسك دي غون parfois même un masque qui ont des lunettes باش protéger ses yeux هذه عند الاولى ومن بعد tout ce qui est matériel doit être stérilisé la stérilisation se fait donc actuellement avec parce que بكري il y avait كما نقول une stérilisation avec une chaleur sèche تما هذاك بوبينال نسموه بوبينال سي كوم ان فور هذيك السخانه تقتل لي ميكروب مي شافوا بلي سي با سوفيزون ماشي كامل لي ميكروب اللي يموتوا دونك خدموا ان اوتر دوكا اللي نستعملوا دوكا سي لوتوكلاف سي اون شالور هوميد دونك سي اون بريسيون يديروا لا فابور دو سو بريسيون افيك لا شالور هذيك لا فابور دو مع لا بريسيون لا شالور تقتل نقدر نقول 99.99% بون امبوسيبل نلحقوا 100% باسكو ما كاينش 100% في هذه الدنيا مي توجور ايتيل كو 99% سي ديجا با مال دونك ديجا لي انسترومون
قبل ما نديروهم يفو لي نيتوايي تما لي ديزانفيكتي تما نحو تو سكي ريزيدو يتعدم من هادو ابخي كي يكونوا ديزانفيكتي باش نديرو ستيريزاسيون. الو هو الشخص جوستومون دونك هو ما يقدرش يعرف دونك اذا راح دونتيست لازم تكون ثقه دونك اذا دونتيست اذا خدمته ما يخافش مي هي سي الكونترير باسكو كاين عباد عندهم مرض وعلى بالهم ويخافوا يقولوا الطبيب ولا يحشموا باسكو بون دونك يقول لك كاين مرض يحشم يقولها هذه باغ سي موفي باسكو نورمالمون لازم لو باسيون يقول كلش الميدسان تاعو تسمى اذا عنده مرض خصوصا عنده بروبليم كاردياك ولا بروبليم تسمى ميم مالادي كونتاجيوس لازم يقول له بون هي دون تو لي كا لو دونتيست كيما نقولوا il doit se protéger كو سوا الباسيون يكون مريض ولا ماشي مريض سي نورمال كي يكون مريض وعلى باله بالمرض ياخذ احتياطات اكثر تسمى يفا بروتيكي يقول لك هذا le gobelet ou les trucs un truc encore plus important donc de préférence هو يقول باسكو ميم اذا ما يعداش الطبيب تاعو يقدر يعدي ان اوت باسيون دونك pour éviter ça de préférence يقول tout avant ما يبدا لي سوان يقول الطبيب تاعو فوالا. لأنه يعتبر من بين الأماكن الحساسة وشنو هي الخطوات اللي تقوموا بها قبل وبعد دخول كل مريض. Alors la stérilisation est très importante في الدومين تاعنا باسكو كما نعرفوا بالدونتيست كما نقولوا اكسبوزي بزاف هاد لي مالادي باسكو اكسبوزي بزاف الدم لي فلويد كوربورات مال لا ساليف هادو يقدر يكونوا فيهم دي ريسك دو ترانسميسيون دو مالادي دونك le risque, bien sûr, le patient et pour le dentiste, parce que les autres ils sont exposés. Par exemple, des malades ما على بالهمش بلي هم مرض، كاين واحد dentiste donc ما يقدرش هو يعرف donc s'il يكون دم ولا une projection de sang. Donc c'est pour ça que déjà le dentiste لازم qu'il se protège, il met un masque, des gants, parfois même un masque, qui ont des lunettes pour protéger ses yeux. هذه الأولى. En بعد tout ce qui est matériel doit être stérilisé. Bon, stérilisation se fait donc actuellement avec parce que Bakris il y avait une stérilisation avec une chaleur sèche le poupinal نحسمو poupinal c'est comme un four هذيك السخانه تقتل لي ميكروب mais شافوا بلي c'est pas suffisant ماشي كامل لي ميكروب اللي يموتوا donc خدموا un autre donc اللي نستعملو توكا c'est l'autoclave c'est une chaleur humide donc c'est une pression la vapeur d'eau sous pression avec de la chaleur هذيك la vapeur de مع la pression la chaleur تقتل نقدر نقول 99.99% bon impossible نلحقوا 100% parce que ما كاينش 100% في الدنيا mais toujours est-il que 99% c'est déjà pas mal donc déjà les instruments قبل ما نديروهم il faut les nettoyer تما les désinfecter تما نحو tout ce qui est réside يتعدم من هادو après كي يكونوا désinfectés باش نديرو ستيريزاسيون باش تنحي ان كيس دونك باش هذاك لي سي لو دونتيست اللي يكون على بالو باسكو سيلون لو كا فهمتيني دونك باش نقول لك واش مناطق كاين بزاف. واش هي اول خطوه تقومون بها قبل مباشره اي عمليه متعلقه بجراحه الفم والاسنان؟ هي ديجا بيان سور يفو كيما نقولوا حنا باغ اكزومبل في لو غوبلي نمدو واحد لو برودوي بور ديزانفيكتي ديجا حاجه الاولى باسكو سي ديجا سيتي كوم ان بوش ديجا هذه حاجه الاولى بيان سور من بعد سي لانستيزي بيان سور ما نقدرش نديرو كورسو سون انستيزي تسمى نديرو انستيزي باش نقدروا نخدموا تو سامبلومون هذه هي مي جينيرالمون كما نقولوا حنا غير يجي الباسيون نقولوا شيل فمك باش ينقي فمه ومن بعد نبداو سي لانستيزي الحاجه الاولى باش اللحم يموت ومن بعد نقدروا نحلوا لا جونسي. شنو هي العمليات الجراحيه اللي تقوموا بها بكثره؟ الوغ عند لو دونتيست جينيرالمون سي درس العقل باسكو بارفوا درس العقل ما تخرجش كامل وكيما تخرج كامل سوا تحصل سوا ترجع وجهها دونك دون سكالا اوني اوبليجي كما نقولوا نحلوا شويه لا جونسيف باش تبان لا دون باش يكون عندنا ليسباس باش نقدروا نخرجوها دونك هذه درس لا جينيرالمون سي لا دون ساجيس درس العقل وكانت باغ اكزومبل ثانيت باغ اكزومبل واحد عنده ان كيست هنايا جينيرالمون نقدروا نديروا عمليه صغيره باش نحلوا شويه لا جونسيف ونحيو نقيو هذاك الكيست
نعاودو نخيطو باش ما نحبش درسها. فوالا هادو هما كما نقولوا جينيرالمون اللي نديرهم بزاف. وشنو هي العمليات الجراحيه دكتور المتعلقه بالفم والاسنان المعقده واللي تتطلب التخوف؟ تخوف لي من الطبيب ولا الباسيون؟ هي نورمالمون عندهم ما يخاف باسكو هي كما نقولوا حنا اون في تو باش ما يكونش مشكل لي بوندون لانتلاكت ولا ابخي. تسمى السطر يكون بسوز انستيزي دونك ما يحس والو و ابخي اون دون دي تريتمون قال باغ اكزومبل ان انتي دولور ولا دي انتيبيوتيك بور ايفيتي لي انفيكسيون. دونك نورمالمون عنده ما يخاف باسكو هي دون تو لي كا ما يحسش باسكو حنا نخافوا السطر والسطر. دوك الحمد لله كاين اون بو ايفيتي لا دولور افيك لي مويان سواء لوكو ولا لي مويان ميديكال تسمى الدواء ولا دونك يا با بروبليم. هي دون تو لي كا كيما نقولوا باغ اكزومبل درسها يقول لك خا ما تنحاش هي ما كاش درسها ما تنحاش نيمبورط كاز افر وقت كاين درسها تنحى في دقيقه درسها واعره تنحى في نص ساعه. دونك الباسيون دون تو كا ما يحلش باسكو يلي سوز انستيزي دونك نورمالمون ما كاش حاجه اللي تخوف. عندما يجيكم الباسيون مصاب بالسكري مثلا او مرض يستوجب تفادي النزيف على اجراء عمليه جراحيه كيف تتعاملون مع الوضع؟ هي جوستومون دونك باغ اكزومبل هي ماشي سورتو باغ اكزومبل لي ديابيتيك ما عندهمش بروبليم فريمون دو سانيومون سي بلوس ان بروبليم دو تسمى سيكاتريسيش مليح. مي كاين سورتو اللي عندهم لي بروبليم كاردياك اللي عندهم بروبليم كاردياك كاين سيغتان كا وين ils ont un problème d'hémorragie. Dans ce cas-là, déjà, bon, il faut parfois arrêter le traitement parce que هما كيشربوا الدواء اللي يجري الدم. دونك هذاك لو تريتمون سواء نقصوه بون بيان سور سي الكارديولوج تاعو الطبيب تاعو نبعثوه باش نقولوا فوالا اسكو يقدر يحبسوا ولا ينقصوا لو تريتمون او موان كلكو جور افون باش نقدروا حنا نديروا العمليه تاعنا. ولا باغ اكزومبل دون سيغتان كان اللي عندهم بروبليم هما دمهم جاري بزاف. هذا مسكالا لازم بون جينيرالمون سا سباس ا لوبيتال تما لازم يدير اون ترانسفيزيون تاع واحد كيما نقولوا لي زونتي كواغولون باش باردون لي انتي فيتامين تما هذوك يخلوا الدم كيما نقولوا يولي نورمال ما يوليش جاري بزاف. مي هذوك سا ديبون لو كا دونك جينيرالمون سوا اون دوموند اذا ان تريتمون يشربوا يجري الدم ينقصوا ولا يحبسوا له كلكو جور ولا الى ان بروبليم هذا باغ اكزومبل الموفيلي ولا دونك كالا نبعثو سبيطار ولا باش يدير هذاك لو الدواء اللي يخلي له الدم تاعو ما يجريش بزاف باش يولي نورمال. اي اون جينيرال بيان سور اون دوموند توجور قال زعما دي زاناليز سي نورمال افون جوست افون هذاك لو جور يدير اناليز ولا باش يشوف اسكو سي بون ولا لا. دونك اذا سي بون تما سا سي ستابيليزي سي بون نديرو له سينو نعاودو نشوفو مع الطبيب تاعو ولا اون ريبورت كلكو جور ولا نشوفو. Mais c'est sûr qu'il faut préparer à l'avance, bien préparer. Mais si c'est préparé, il n'y a aucun problème, il y a des chirurgies, il y a des sans problème. هل يؤثر البنج على مثل هذه الأشخاص؟ يأثر على ماشي احنا كاين جوستومون حنا نخافوا لانستيزي فيها لادرينالين. هاي لادرينالين هي سي نورمال كي اكزيست في الكور هيومان. هي باغ اكزومبل هي اللي تخلي القلب يولي يخبط بلو رابيدمون ولا باغ واحد كيخاف ولا الكور تاعنا يسكرت لادرينالين. دونك هذه دونك سبب بروفوكي دي بالبيتاسيون. دونك اذا واحد ديجا عنده ان بروبليم في قلبه بالبيتاسيون ولا يغاتمي ولا يقول لك يفو ايفيتي هاد لادرينالين باسكو تقدر تزيد له هذا الاخر. سي بو سا هي فيها بصح شنو ماده قليله بزاف تسمى دون سيغتان كا بيان بريسي باسكو كاين هي ان فيت لانستيزي فيها ادرينالين كان ما فيهاش. هادوك لي كا اللي مندير لهم انستيزي سون ادرينالين مي نقدر نقولوا لا ماجوريتي نديروها لهم سون بروبليم. بلا مزيان.